السلام عليكم، أزول فلاون، مرحبا بكم معنا toujours في قناة أثاث الثقة. أثاث الثقة كما عودتكم غير جديد. اليوم اللي جبنا لكم ميلكا 3 portes 4، حاب يقول quatrième mention، اخر ما صدر في الميلكا، حاجة ما شاء الله bien finie، ثلاث ابواب منزلقه، la finition تاعها كيما راكم تشوفوا فيها le bois hêtre. قبل ما نبدا لكم الشرح تاع هذا ال chambre، نشكر كامل public تاعنا، العائلة الكبيرة اللي راهم toujours طايحين علينا بال j'aime بال cœur. واش نقول لكم، من القلب للقلب، بارك الله فيكم. toujours مرحبا بكم معنا في محلات ولا في les showrooms تاع اثاث الثقه. اضربوا لمحه في ال chambre ومن بعد نفهمكم كل التفاصيل. كما قلت لكم حاجة ما شاء الله bien finie، toujours الجودة من محلات اثاث ثقة. نبدا لكم ال milieu تاعها اللي خدمنا لكم هنايا زجاج بال glacé، حاجة finie. شوف هنا l'incision تاعها كامل في الزجاج، كما يقول لك عطى لها نظره خاصة، عطى لها نظره حلوة حلوة بزاف في la chambre تاعنا. درنا لكم هنا ثاني زجاج في ال fumé في ال noir، parce que ال chambre راه فيها ال flammage. حنا كي نقولوا flammage حاب يقول شغل chambre محروقة في les côtés تاعها بال flammage كامل. ندخلوا ال milieu تاعها، ال milieu تاعها كيما راكم تشوفوا multipli، حاجة في الخشين derrière، حاجة ما تخافش زعما تقول طير ولا. درنا لكم هنايا وين دفا، وين تحط القش تاعها المراة، plus dressing وين تعلق المراة القش، واسعة واسعة واسعة، وحاجه كي نقول لكم خشينه خشينه، حاجة كيما نقول 75 كيلو طالع فيها، ما تخافش تشري حاجة بال garantie. نروحو côté droit تاعها، côté droit تاعها نبدا لكم بالباب من الخارجيا. شوف la finition، درنا لكم هنا design toujours بال flammage، مع هنا des treillis كامل ب l'incision، كامل ب l'incision كيما راكم تشوفوا. ال rabot عنده واش يخدم، حاجة ما شاء الله. ربع دفات، واحدة زوج ثلاثة اربعة، والخامسة من التحت، حاجة لي bien finie في العسلي. côté gauche كمثلي وكذلك كما يقول الاخ حليم الله يذكره بخير، واحدة زوج ثلاثة اربعة والخمسة من التحت. هذه la chambre اللي درناها لكم عالية على الارض، مدام ما تزيديش تكسري راسك، حاجة اللي تقدري تسيقي من التحت ب les pieds bien finis. حاجة الديكور والكور من عند اثاث ثقة. ال métrage تاعها اللي فيها 2 متر 55 في الطول، وعندكم 2 متر 15 في العلو تاعها. نروحوا le lit تاعها، le lit تاعها toujours في ال simple، حاجة en bois، ما كاش capitonnage هذه الخطرة، l'incision design flammage، حاجة bien finie في le hêtre toujours، اللي فيه متر وستين في العرض ومتر وتسعين في الطول. حتى ال petit dossier تاعها شوف كيفاش مخدوم، simple كامل en bois bien fini وعالي على الارض. درنا لكم design تاع les pieds كيما راح تشوفوها في la chambre، في les tables de nuit، le même temps راح تزيدو تشوفوها في la coiffeuse. Les tables de nuit تاعها اللي فيها قاعدة زجاجيه من الفوق، deux tiroirs plus deux pieds هنايا عالية على الارض. Les tiroirs تاعها toujours في ال glissante، glissage تاعها اللي تهم العروسة تاعنا. نروحوا la coiffeuse تاعها، la coiffeuse تاعها اللي كيما راكم تشوفوا حاجة bien finie، ها قدامكم، ها قدامكم حاجة bien finie، حاجة فيها قاعدة زجاجيه من فوق، l'encadrement كامل ب le bois hêtre massif premier choix. واش نقول لكم، نذكركم بال pack خاوتي، ال pack اللي راهو في محلات اثاث ثقة بسعر معقول. Mais قبل ما نذكركم في ال pack، le prix تاعها راهو ب 17 800، 17 مليون و800 مع النقل. لجميع الولايات. حب يقول وين حبيت، تندوف، اضرار، شلف، عنابه، قسمطينه، وهران، 58 ولاية. اتصل، ال chambre هذه توصل عندك حتى للدار، تركب في دارك وخلص في دارك يا مبارك. واش نقول لكم، 17 مليون و800 مع النقل والتركيب. le pack اللي تشريه hors محلات اثاث ثقة، حاب يقول خارج المحلات، راح يسقام لك ب 6 مليون. بصح حنا عندنا المفاجاة كالعاده، مازلنا في ال prix القديم، malgré tout السلعة راهي تزيد، اللوح راه يغلى، بصح حاجة ما تغلى على العائلة الكبيرة تاعنا في محلات اثاث ثقه. راني نقول لكم le pack matelas détente premier choix، 12 سنة garantie، جهة تاع الشتاء، جهة تاع الصيف، orthopédique، semi coffré، pouf تاع ريش تاع عروسه، porte-manteau، زوج مخايد باللاواط والمسند. هادو كامل ما تشريهمش حتى 6 ملايين، انا تشريهم عندي غير 3 ملايين ونص، وما عليا غير في الاخر. بارك الله فيكم، abonnez معنا، كثرونا من ال j'aime. انا ماذا بيا نشوف les commentaires باش نفرح ونشوف les j'aime بزاف. سلام.